Bloc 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 عادشالي اليوم ها هو في الجردة، وكيف العادة وباقين كيف العادة وحالنا هذا خوتي وخواتي. عرفتي يا صاحبي، راه اخنز علاقة حب كاينه في المغربي ديال الجوجات. الوحيد اللي يشجعوك، فهمتي، ما تزوج ما دير حتى لعبه، تبقى ديال راسك ملي كتشوف هاد الجوجات، فهمتي ولا لا؟ شوف فمو صاحبي كيعامل مرمق. انا بغيت نسولو واش كتبوسي يا اختي؟ الا كان خاطفك قولها لينا، نمشيو نبلغوا الامن باش يفكوك، حيت بزاف هادشي هذا. واش شاد على شي dossier ولا ما فهمناش هادشي، فهمتي ولا لا؟ انا بغيت نعرف العدو اللي زوجكم واش من نيتو. انا نكون عدو وتجيو عندي نتوما بجوجكم غنقول لك شوف هذاك المسلوق غادي تمشي تزوج بالفاتحة، سير بعد من هادشي، فهمتي ولا لا؟ شو صاحبي فمو عامر سنان وعامر عظومه، عاد انا تبرك تبدا داوي حداه، فهمتي ولا لا؟ بدا داوي غادي يعومك بالدفال، فهمتي؟ ترى مصيبة كيحلم هاد الجوجات. شوية راه كتبان بحال شي لاجئ او جاي طالب اللجوء في المغرب، كتبان بحال هكا.